أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والكلمات طيبات ويبقنا معك لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة مالي قوي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد مالي بزرقي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام كلمة توحيد من أكلا لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير. تنسم كلمة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Spesiamo كلمة الذي كبر وأنا كبر سنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه واتبعت من الكفر والشرك والكذب والبدع